الاقيها اتحملت معايا اهو. اقدر اقول له كلوز واقدر اقول له اوبن فولدر. انا اقول له كلوز. تمام. are you sure you want to exit؟ اوكي ماشي. انا هروح في الفولدر اللي انا حملتها فيه وهلاقيها اهي بنفس الحجم 700 ميجا. طيب هحمل ملف كمان اللي هو المانجمنت ستوديو. هبحث عليه هنا في التولز. ايوه، هو اختصاره SSMS. اضغط عليه. تمام. وهقول له داونلود SQL Server Management Studio 17.9. تمام. وده الابجريد بتاعه. خلينا ننزله هو الاول في نفس المسار. اوكي ماشي. ده هنلاحظ ان ده الملف كامل مش زي المره اللي فاتت لما حملنا الاس كيو ال. تمام. هنخليه يعمل داونلود واحنا نشتغل في السيت اب بتاع الاس كيو ال سيرفر. تمام. هنيجي نرجع للاس كيو ال سيرفر تاني. هضغط كليكين. طبعا لازم قبل ما نعمل سيت اب لازم نروح نشوف، نكتب كده SQL Server to هنلاقيها ايه في نفس الصفحة. بيقول لك البروسيسور والميموري and operating system requirements. الميموري بيقول لك نسخة الاكسبريس اديشن اقل حاجة لازم 512. all other edition 1 جيجا. recommended express edition 1 جيجا. all other edition at latest 4 جيجا and should be increased. يعني لو هتزود يبقى مفضل البروسيسور سبيد لازم يكون معماريته 64. فبالتالي اكيد نسخة الويندوز هتكون 64. بروسيسور 1.4 جيجا هرتز و 2 جيجا هرتز. تمام. فاكيد معظم الناس عندها المواصفات دي. في ملاحظة مهمة بيقول لك running SQL Server on a virtual machine will be slower than running natively because of the overhead of virtualization. دي معناها ايه؟ معناها بيقول لك ان سرعة ال SQL Server مش هتكون بكامل كفاءتها على ال virtualization. يعني لو انت منزل نسخة ويندوز او نسخة لينكس على الفيرتشوال ماشين مش هتكون بنفس السرعة ونفس الكفاءة اللي هتكون عليها على أجهزة البي سي العادية. تمام. هنرجع للسيت اب. هو هنا طبعا محتاج يفك ضغط الملف ده اللي هو ده. هعمل فولدر تاني جوه الفولدر ده وهسميه SQL 2017 وهاخد المسار بتاعه كده. تمام. وهحطه هنا. خلينا ناخد ده ونحطه هنا وناخد الباس بتاعه ونروح نفك الضغط تاني. نقول له اوكي. هنلاقيه بيفك ضغط النسخة. تمام. ونقفل دي ونروح نفتح الفولدر اللي احنا عملناه اسمه SQL. طبعا هو خلينا نقفل دي ونروح نفتح من هنا ونيجي على السيت اب ونقول له as administrator ونقول له yes ونكلوز. وهقول له new SQL Server installation SQL Server.
بعد كده هعمل اكسبت وهقول له يوز ابديت علشان يبقى لو في ابديت يعمل لها ابديت من الابديت بتاع الويندوز. طبعا لازم تتاكد علشان يعمل ابديت بشكل كويس لازم يكون النسخه متاكتفه عندك او لازم تكون نسخه اصليه. تمام. التاني كله باست معانا الفاير رول مش مشكله، هنقول له نيكست. هنا اهم نقطه. ليه بقى اهم نقطه؟ لان معظم الناس بتعمل سيلكت اول ماشي ويمشي. طب انت ليه بتعمل سيلكت اول؟ ما تنزل اللي انت عايزه. بس انا مش عايز من كل ده غير الداتابيس انجن. تمام. والكلاينت تول كونكتيفيتي واللوكال دي بي. اللوكال دي بي انا كنت منزلها مع الفيجوال ستوديو. طبعا هو بيقول لي النيم انستنس اسمها SQL اكسبريس. طبعا وبيقول لي الديفولت هتبقى SQL سيرفر. انا هقول له خلي لي الديفولت انستنس. بعد كده هنبقى نشوف ازاي نعمل اكتر من انستنس نيم. هقول له نيكست. مش هعمل اي حاجه. تمام. وهعمل ريموف وبعد كده هضيف باسورد للاس اي اللي هو السيستم ادمنستريتور. انا طبعا بعمل الباسورد بتاعتي. تمام. وهقول له add current user وهقول له next. كده اهو بدأ يعمل سيت اب يعمل انستليشن. انا هوقف السيت اب. هوقف تسجيل لحد ما يخلص السيت اب. طبعا عمليه السيت اب دي بتاخد وقت على حسب امكانيات جهازك. وبكده هنكون انتهى السيت اب وهقول له كلوز. وهعمل كده اشوف السكيور سيرفر هلاقيها نزلت. تمام. هنيجي بقى في الدرس اللي جاي ان شاء الله نتعلم ازاي ننزل الاس اس ام اس اللي هو الاس كيو ال سيرفر مانجمنت ستوديو علشان نقدر نشتغل على الاس كيو ال سيرفر ايا كان